هل تعتقد أن هناك حيوانا عملاقا محدبا يعيش في بحيرة لوخ نيس باسكتلندا؟ نعم، لم يتم العثور عليه من قبل، ولكن هذا لا يعني أنه لا يمكن أن يكون موجودا. انضم إلينا في رحلة استكشافية علمية لأكثر المسطحات المائية شهرة في اسكتلندا، بحثا عن وحش بحيرة لوخ نيس بعيد المنال. لقد شدني إليها تلك الحكايات الغريبة التي كنت أستمع إليها بشغف. قررت أن أشد رحالي وأصل إلى شواطئها لألقي نظرة عن كثب، ربما أعرف شيئا جديدا. وجدتها هادئة ساكنة، اللهم من بعض النسمات التي تبدو كارتعاشة خفيفة على صفحة مياهها الزرقاء. إنها بحيرة لوخ نيس الجبلية التي اشتهرت عبر قرون خلت بأنها موطن وحش أسطوري ظل وما زال مسار جدل واسع بين العلماء. والحقيقة أن بحيرة لوخ نيس ليست هي البحيرة الوحيدة في العالم التي تتسم بالغموض، بل ثمة بحيرات أخرى في الشرق والغرب ليست فقط غامضة ولكن أيضا قاتلة. سنتعرف عليها تباعا من خلال سلسلة أغرب بحيرات العالم التي تبثها قناة شعاع الإلكترونية. أهلا بكم وكل التحية لحضراتكم. تعتبر بحيرة لوخ نيس من أشهر البحيرات غموضا، فمنذ قرون طويلة مضت أثير الجدل حول وجود وحش يسكن هذه البحيرة ويخرج إلى السطح في بعض الأوقات. وتجدر الإشارة إلى أن بحيرة لوخ نيس تقع في منطقة الجبال الاسكتلندية، وسطحها يرتفع بنحو 15.8 مترا عن سطح البحر، ومساحتها 56.4 كيلومتر مربع، وأقصى عمق فيها 230 مترا. لقد اختلفت روايات السكان المحليين حول رؤيتهم لوحش البحيرة الذي وصفوه بأنه أحدب الظهر طويل الرقبة، وأنه يشبه كثيرا الديناصورات ذات الرقبة الطويلة. وبحثا عن هذا الوحش تعددت البعثات العلمية إلى البحيرة، منها بعثة يترأسها بيتر سكوت الذي تجول في البحيرة بصحبة بعثته والتقط صورا من بعيد لكائن غريب أطلق عليه اسم وحش نيس ذو الزعانف ماسية الشكل، وكتب حول ذلك بحثا تفصيليا في مجلة نيتشر العلمية. وإلى جانب هذه البعثة الأشهر فإن ثمة بعثات علمية أخرى سابقة ولاحقة ذهبت إلى البحيرة، بعضها شكك وبعضها أكد دون أن يعطي تفاصيل حول حقيقة هذا الكائن الأسطوري. منها بعثة سير إدوارد مونتين عام 1934، والذي شارك معه 20 باحثا تم توزيعهم ومعهم كاميراتهم الخاصة على مناطق البحيرة، وذلك من الساعة 9 صباحا وحتى 6 مساء. وخلال الفترة من 13 يوليو وعلى مدى 5 أسابيع التقطوا عدد كبير من الصور، إلا أن أي منها لم يظهر فيه صورة وحش البحيرة بشكل واضح. وفي ذات العام وتحديدا يوم 15 سبتمبر التقط القبطان جيمس فريزر فيلما أظهر كائنا في البحيرة تبين أنه فقمة رمادية. وفي العام 1962 تأسس في بريطانيا ما يعرف بجمعية مكتب ظاهرة لوخ نيس، حيث بدأت بعثات متتالية تجمع معلومات وتستمع لروايات السكان المحليين عن الوحش. استمر ذلك حتى العام 1972، وبالفعل تم تجميع الكثير من المعلومات على خلفيتها. أرسلت الجمعية عدة رحلات استكشافية للبحيرة، إلا أنها لم تحسم الأمر بل وساهمت في تأجيج الجدل المثار. وتوالت البعثات إلى البحيرة، ومنها بعثة أندرو كارول الذي استعان بسونار جوال قام بمسح البحيرة وغاطسات ذات حربات خزعية. وبالفعل التقط السونار صدى حيوان لمدة 3 دقائق كان موقعه شمال البحيرة،
وبدراسته تبين أنه يبلغ ضعفي الحد المتوقع صدوره من حوت راشد يصل طوله إلى 3 أمتار. وأرسلت معلومات السونار إلى جامعة شيكاغو لإجراء مزيد من الفحوصات بواسطة عالم الأحياء روي ماكال. ثم كانت بعثة دان تايلور الذي استعان بغاطسة تدعى فاير فيش جاب بها البحيرة، وبحسب ما قاله تايلور فإن الغاطسة ضبطت على سونارها جسما متحركا كبيرا على بعد 60 مترا أمامها ويعلو 15 مترا، ولما اقتربنا لنحو 30 مترا منه تحرك بسرعة وخرج من نطاق السونار. واعتمدت بعثة أخرى على نظام تسجيل الأصوات تحت الماء الذي التقط أصوات تشبه الزقزقة، ولم يتفق العلماء في وضع تفسير موحد لهذه الأصوات. وتواصلت البعثات إلى البحيرة إلا أن جميعها لم يحسم الأمر، مما دفع إحدى المؤسسات في العام 2007 إلى رصد مبلغ 1,000,000 جنيه استرليني تقدم على سبيل المكافأة لمن يأتي بدليل قوي على وجود وحش البحيرة. وكان البعض قد علق على ذلك بالقول إن المكافأة لن تذهب لأحد، فقد سبق ما يزيد عن 250 محاولة وكلها لم تقدم دليلا حاسما. وفي العام 2017 أرسلت بعثة أخرى ولم تقدم جديدا بل مزيد من الجدل. فهل حقا هناك وحشا كبيرا في بحيرة لوخ نيس، أم أن الأمر مجرد أضغاث أوهام؟ أعزائي، لا تنسوا الاشتراك في القناة وترك تعليق أسفل الفيديو ومشاركته مع الأصدقاء. نسعد بكم ونتمنى لكم كل السعادة.